بسم الله الرحمن الرحيم. ريش التوربينة طبعا بتكون ملتوية، والسبب في انها بتكون ملتوية انك لو جبت الريشة ثابتة، مساحة المقطع بتاعتها ثابتة، زي ما اتفقنا ان الريشة طولها بيزيد كل ما الهواء بيمر عليها بمرحلة. يعني المرحلة الأولى بيكون ارتفاع الريشة قليل، المرحلة اللي بعدها ارتفاع الريشة بيكبر، المرحلة اللي بعدها ارتفاع الريشة بيكبر. ده نتيجة ان استنفاذ الباور ده بيؤدي لزيادة الحجم بتاع الهواء. طبعا بيكون في تغيرات في الكثافة، تغيرات الكثافة دي بتؤدي طبعا لتغيرات في الحجم، وتغيرات الحجم طبعا بينتج عنها اما انك تزود طول الريشة عشان تكون فيها قدر كبير من التعامل مع الحجم الزيادة ده أو الحجم القليل. فبالتالي طول الريشة في المراحل النهائية للتربينة بيكون كبير، فحجم الريشة ده لازم دخول الهواء عليه بيكون بسرعات مختلفة. فشكل الهواء عند التب أو على أقصى ارتفاع للريشة بيكون له شكل معين، في وسط الريشة بيكون له مثلث سرعة بشكل تاني، في الروت أو أسفل الريشة بيكون مثلث السرعة بشكل تالت خالص. فبالتالي التغير في السرعات المختلفة دي في الجزئيات دي على طول الريشة ده بيأثر لك على ان البريشر جريدينت على الريشة ما بيكونش متساوي، وبالتالي نتيجة ان الاكسيال فيلوسيتي ما كانتش موحدة على طول الريشة، فبتلاقي ان البريشر جريدينت مش متساوي، وبالتالي الباور الناتج مش هيكون متساوي من التب ومن المين ومن الروت، وبالتالي هيحصل لخبطة كبيرة جدا في الباور الناتج من الريشة، وهيحصل فيلير أكيد نتيجة ان الهواء والسرعات المختلفة هيحصل ما بينهم فورتكس، والفورتكس طبعا هتأدي لك لمشاكل كبيرة جدا في الريش. فبنلجأ اننا نتغلب على الفكرة دي عن طريق اننا نعمل الريشة ملتوية، يعني كل مقطع من مقاطع الريشة بيكون متوازي مع المثلث السرعة بتاعه، بحيث ان الاكسيال فيلوسيتي بتكون موحدة على ارتفاع الريشة بالكامل. فطالما الاكسيال فيلوسيتي هتكون موحدة، فده معناه ان البريشر جريدينت على الريشة هتكون موحد برضو، وبالتالي هيحصل عندك انتظام في الحصول على الباور وتقليل لأي مخاطر ممكن تحدث نتيجة ان يحصل بريشر جريدينت مختلف على اي جزء من اجزاء الريشة. تعمل البريشر جريدينت المتساوي ده انت لازم تعمل الفيلوسيتي الاكسيال تخليها موحدة. فهتخليها موحدة عن طريق انك تغير بس في شكل الريشة. فانت لو غيرت في شكل الريشة ما بين الروت وما بين المين وما بين التب، فده معناه ان كل ريشة هيبقى ليها دخول او زاوية دخول للهواء غير التانية، وبالتالي زاوية الدخول دي هتأثر لك في اتجاه وقيمة الفي ريلاتيف او الريلاتيف فيلوسيتي، وبالتالي الريلاتيف فيلوسيتي هتأثر لك في اتجاه وحركة وقيمة الفي ابسوليوت اللي هي هتأثر بشكل رئيسي على الاكسيال فيلوسيتي، وبالتالي هيحصل لك بريشر جريدينت منتظم. وهو ده طبعا المطلوب، وهو ده الهدف الأساسي من عملية التواء الريشة. وطبعا التواء الريشة ده بيكون بما انه عمل تغير في شكل الريشة على مناطق مختلفة، فبالتالي بينتج هنا عندنا مصطلح وهو الديجري اوف رياكشن، يعني مقدار الرياكشن بتاع التربينة دي قد ايه. زي ما اتفقنا قبل كده ان التربينة اما امبولس او رياكشن، وان في حالة الرياكشن بيكون في جزء منها امبولس وجزء رياكشن. فبالتالي طالما انت حصل عندك تغيرات في اتجاهات السرعات، ده بينتج عنه ان مش كل الريش بتكون في حالة الرياكشن، ولكن جزء منها طبعا بينتج عنه جزء امبلس نتيجة تغير في مساحة وشكل ولحظة دخول الهواء على الريشة نفسها. وبالتالي بتلاقي ان اقل قيمة من قيم الرياكشن بتكون هي عند الروت، واعلى قيمة لقيم الرياكشن بتكون عند التب، والقيمة المتوسطة بتكون عند قيمة المين أو منتصف الريشة. وبنقدر نقول إن في منتصف الريشة تقريبا بتكون قيمة الديجري اوف رياكشن هي 50%، يعني 50% impulse و50%
رياكشن، يعني قيمة حركة الريش دي نتيجة ضغط الريش أو ضغط الفلو عليها، أي الإمبلس كونسبت بيكون 50%، والحصول على الباور نتيجة الرياكشن كونسبت عن طريق رد الفعل بيكون 50% برضو من الريشة. ودي طبعا أشكال مختلفة من شكل الريش أثناء التواء الريشة. لحد هنا هنكتفي. لو حد عنده أي استفسار عاوز يسأل فيه أهلا وسهلا. لو حد عنده أي إضافة وحابب تعديل على الموضوعات ياريت يقولي. لو في حد عاوز يعمل موضوع ويخلينا نتكلم عن موضوع مختلف ياريت برضه يبلغنا. متشكر جدا ليكم. حاولوا تعملوا حاجة طيبة النهاردة. مع السلامة.